إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أينما كنتم اليوم الاقتراح غادي ندير معكم جافادور في مينا يعني نتاع الشابات. إذا التوب عندي كما كتشوفوا عندي عادي مشحال فيه في العرض. إذا غادي نشوف عرض عادي وغادي نكمل لي مونش برقعة القماش الثانية. إذا عندي 68 تقولوا 70 الطول ديال القماش. إذا غادي نطوي على جوج ونشوف شحال عندي. إذا عندي 160 في الطول عامة. الطول ديال هذا 160. بغيت باش نصوب به موديل بقى لي هاد القماش وبغيت نصوب به موديل جافادور ونشارككم معاه نشارككم به. إذا عندي التوب على هاد الشكل هذا. إذا غادي السهم على هاد الشكل وهذا حتى هو غادي على هاد الشكل. اشنو غادي نعمل؟ غادي نشد التوب ديالي على جوج نطويه بهاد الطريقة. إذا من ضمن الرقع د القماش اللي كيبقاو ليا. إذا غادي نقلبها سفاعة على هاد الشكل، لأن إلا درتو كدا وفصلتو غادي يولي هاد اللون مراهش يشبه هاد اللون. إذا السهم ديالي غادي هكذا والسهم الثاني غادي هكذا. إذا غادي ناخد من هذا الخلف نخلي سنتيم ديال السفيفة بعدا. غادي نحتاج 6 متر د الكالون و 6 متر د السفيفة الكابلي او الكوردون او القيطان داك اللي غادي ندوز داك الرقيق. مازال ما وجدولياش البنات كيصوبوه لتحت. اذا 6 متر و 6 متر تقدر تكفيني 4 متر، ولكن الا ما كفاتنيش ومشيت رجعت عند محل بائع ديال اللوازم ديال الخياطه غادي نلقى هذا تسالى ولا هذا تسالى. اذا ما تشطريش. اذا ندوزو للمشروع ديالنا. اذا بعد ما وضعته وخليت سنتيم ديالي على هذا الشكل، خصني هذا الخط يكون عندي مستقيم بحكم ان الثوب عندي روتوش خصني نقادو. إذا عملية الفصال راه عملتها معكم وعاودت عملتها معكم، ولكن ما فيها باس نعاودوها. إذا نشدو بالدبابيس كمبتدئة، يعني عاد بادية في الخياطة. إذا الكتف ديالي عندي 20 سنتيم 40 سنتيم مقسومة على 2 عطاتني 20 سنتيم. كنعمل ديما مربع العمليات. هادي شابة عندها لاطاي مزيانة. إذا لي مونش ديالي ما غاديش نحفرهم. 44 علو الأرداف. عندنا الأرداف ديالنا فيهم 28 سنتيم. دورة الصدر 25 زائد سنتيم زائد 1 سنتيمتر د لا سوبليس زائد سنتيم واحد ديال لا سوبليس ديال الوسعية. ونعمل هكذا. إذا ونخرج من هنا لهنايا بشي 2 سنتيمتر ولا 3 سنتيمتر باش يجيني على هذا الشكل هذا. إذا في الحفير هنايا في الكتاف كنحفرو 3 سنتيمتر ناسيونال. الطريقة كيفاش تلقاي كتر ولا سميتو درتو معكم في الدرس. إذا القاعدة عندنا 42 مقسومة على 6 عطاتنا 7. أنا غادي نضيف لها سنتيم ولا نخليها في 7 لأن سنتيم غادي ناكلو في السفيفة. هنا كان في الخلف كنهبطو بجوج على هذا الشكل هذا. لوبيراسيون ديالنا
اذا كنشدوا هاد العدد كنراجع معكم. اذا كنشدوا هاد العدد واحد اللحظه، راه ما غاديش نبقى نراجع معكم في الفيديو اللي مستقبلا. اذا كندخلوا بجوج. استاذ هل يجوز ندخل بجوج سنتيمتر للدراري؟ كلشي دخلي له بجوج سنتيمتر، لا تغني ولا تسمين من جوع، لان هنايا كاينه كنسميوها بالفرنساويه لا كارير دو دوفون، ما فتناش العدد ديالها الحقيقي. اذا عندي كاين الخلف كاين الامام. ان بتي بو غون هنايا ديما كنديرو غون لهاد الشكل 1 سنتيمتر لان ماشي بازي بزاف. رجع لهنايا نحفر الكتف ديالي، البنات هنايا بطنا ب 2 سنتيمتر. اذا هنايا كنحددو العبار ديالنا بهاد الطريقه هادي على هاد الشكل. داكشي اللي شديت ليها في الطوق ديالها. اذا هاد العدد 15 سنتيمتر. اذا غادي نحددو في 14 سنتيمتر. شحال هبط يا استاذ؟ 10 سنتيم باش هبط، باش نحفظ الامام ديالي. اذا انت حددت للسيده الكليانه شديت ليها من هنا لهنا ما بين الوسط ديال الصدر وقالت لي بغيت هنايا، عاد درت العمليه ديالي. لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي نرجع للموضوع اللي كنت كندير معكم فصل الشتاء. كنقص من هنا لهنايا 2 سنتيمتر ونزيد نحفرها من هنايا ب 2 سنتيمتر باش تجينا الخياطه لقدام، ما ترجع لياش اللور تخلق ليا مشاكل. شوفوا الحوايج ديالكم اللي كتخيطوا عند الناس عاديين. اذا هنايا متزاوج على هذا، شفتوا متزاوج ب 2 سنتيمتر باش تجيني الخياطه هنايا ديما كنصحكم بها. اذا غادي نفصل الكم ديالي. اذا عندي نفس الطرف على هذا الشكل. هادو كانوا ريدويات وانا غادي نردهم جابادور. المهم شريتهم ريدويات وغادي نردهم جابادور، لا عجبه. اذا غادي نشوفوا شريتهم موان شير رخاص، يعني شريتهم بثمن جد رخيص. اذا عندي في الطول 58 وضفت 1 سنتيمتر الخياطه اللي غادي تكون في راس الكوب و1 سنتيم واحد في الاسفل، هي 2 سنتيم. ديما تعملوها هكذا كمبتدئه. باش ملي نهزو نعملوها هكذا تجيني نفس الشاهم، باش ما يجينيش اللون معكوس ديال الثوب، تجيني يد مشعه وايد لا. ما تطويوش الثوب على هذا الشكل، نصيحه. كنتفرج في بعض لي فيديو كنلقاهم يعني كارثه، الا درتيها في قطيفه ولا مبرة ولا. اذا كيفاش غادي نستخلص لا مونش ديالي؟ اذا المسافه اللي عندي من هنا لهنايا بهذا الشكل هذا، باش نبسط عليكم مسائل وانا كنعرف مجموعه ديال القواعد. اذا عندي 21، غادي نعمل 21 من هنا لهنا، ولكن خصني نقتصد على الكوب ديالي. اذا غادي ناخذ الاول ديالي على هذا الشكل، ناخذ 21 ديالي، أو 21. الكم بغيت فيه 14، هنا غادي نهبط ب 9 سنتيمتر حتى ل 10. راه قلت لكم في لامونش، في الدراسه د لامونش منين جات 9 و 10 في لي فيديو الاولي، يعني شرحت لكم عدد كبير من المرات، كتير كتير كتير.
إذا لا مواتي ديالها نو. إذا هاد الغون اللي كنديرو هنا هاد الدورة هادي راه 60 بنس، هادي راه بنسة. إذا لي مونش راه عطيت لكم أنواع ديالها في الفيديو، والطريقة كيفاش تخلص هاد لا مونش بالقواعد وبالمدرسة. ما كيعجبنيش انا نقول لك دخلي هنا ب7 دخلي هنا ب8 ولا عندي ديك الهضره، كلشي بالقواعد باش كلشي اللي جا عندك تخيطي له، طفل المراه كيما كان. اذا قبل ما ندير اي حركه نشوف هذا واش قد هذا. ما شاء الله والله اكبر. هذا اللي بغيت هو هذاك. اذا خلصت اليد الاولى. اذا في اثناء التراساج ملي كنت كنتراسي هذه باش ما تربكنيش، هذه جنبتها باش يكون عندي طرف صاين بحال هكذا، طرف صاين يعني ما يكونوش عندي جوج طروف قصار. إذا هذا السهم هو اللي كيوريني بلا ما عاوتاني نبقى نشوف في الألوان إذا من هنا كنكراني الميليو ديالي على هذا الشكل هذا، وهنا نزيد ندخل فيه شويه تجيني جبادور روميه يعني معاصره، ما تجينيش مخزنيه. إذا كما كتشوفوا الآن توفر عندنا الخلف على هذا الشكل، والأمام الأمام باردون دو فوا، الأمام على 2 لي مونش، الكم عندنا جوج الكم، الخلف مطوي على جوج. إذا وعندنا الكالون بما نسميه في المغرب السفيفة، الناس اللي ساكنين برا تشري الكالون دونتيل موجود عندكم. إذا ما عندكش العقاد، أنا عطيت المعلمة تخدم ليا العقاد، البنات يخدموا ليا العقاد ويديروا ليا الكابلي، تديري عقيقات ولا لي ستراس ولا شي حاجه بحال هكذا والكولا ولا تخيطيهم. اذا نكتفيو بهذا القدر هذا، والله يجعل هذا العمل لنا في الميزان يا ربي، وشفيع عنا يوم القيامه ان شاء الله. اذا الى اللقاء، وشكرا لكم جزيلا على جميع على التعاليق ديالكم، كنشكركم جزيل الشكر. وديما لاحظوا الايقونه الفوق في الفيديو فيها الدروس اللي تمت المشاهده وعدم المشاهده. اذا الى اللقاء في الحلقه الخياطه بما توفر لي الكابلي والعقاد. اذا الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. هذا نعتبره الجزء الاول. الجزء الثاني